يستحم رومي الخنزير البري ذو العينين الخضراوين في ضوء الصباح اللطيف، ويتجول في الغابة بابتسامة مبهجة تضيء وجهه. في الأعلى كستانا السنجاب الأصفر ترقص بين الأغصان، حركاتها سلسة مثل الريح. يخترق صوت الرومي سيمفونية الغابة. يا له من صباح جميل يا كستانا. الغابة مليئة بالمفاجآت اليوم، تجيب كستانا وصوتها يتردد عبر الأشجار. بالتأكيد يا رومي، اليوم هو يوم جمع الكستناء واللوز، وربما نجد بعض الكرز. يعلن الرومي بحماس لا يتزعزع. وأحضرت السلة، جاهز تماما. في قلب البستان يتجول كستناء ورومي بين الأشجار، يتبادلان الضحكات والأسرار تحت شمس الظهيرة. تقود حواس كستناء الفريق إلى وفرة من الكستناء مخبأة تحت شجيرة، ويثور حماسها وهي تهتف: انظر، كستناء ناضجة هنا تحت تلك الشجيرة. رومي مبتهجا يجمع الكنوز ويعد كل واحدة بفرح. سأحملها كلها، 1 2 3. تشارك كستناء سرا آخر، وصوتها مليء بالغموض المرح. ولا تنسى اللوز تحت أشجار البلوط، إنه مكان اختباء جيد. يبلغ حماس روميا آفاقا جديدة حيث تكشف: ولم أنس الكرز، توجد شجرة خلف التلة مليئة بالفواكه الحمراء. مع انخفاض الشمس تحيط بكستانة ورومي العناق الدافئ للشفق، وسلال ممتلئة بسخاء الطبيعة. يهتف كستانه: أجمل نزهة في السنة. رومي يرد: معك تتحول كل لحظة في الغابة إلى مغامرة مبهجة. يتقاسمون الكرز، ويتردد صدى ضحكاتهم بهدوء مع بداية تلؤلؤ النجوم الأولى في المساء.